السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جبت لكم واحد ال petite ferme. الناس اللي كيسولوني على الفيرمات الصغار، ها هي الفيرمة ديالكم. فيرمة زوينة، المساحة ديالها 1666 متر، titre foncier، المباني كلشي داخل titre. دابا ان شاء الله انا بديت لكم على برا باش نشوفوا هاد الطبيعة الخلابة اللي كتحيط بالفيلا. راه كاملة الاخوة والاخوات دايرة بالحيط. دابا غادي نجيو للموقع. الموقع راه من دوار شلوح اللي في la région ديال مديونه، جات بين مديونه والضربه. كتدخل ليها على طريق ديال سوق الحد. كيف ما كتعرفوا هاد الجهة راه قريبه لكازا بزاف، عندك ربع ساعة تقريبا لكازا بالنسبة لعين الشق، وعندك تقريبا واحد 10 دقائق او اقل المديونه والضربه في نفس الوقت. كموقع موقع استراتيجي ديال السكن الرئيسي صراحة. في الجنب ديالها هاد ال petite ferme الصغيرة. بالنسبة للمساحه كيف قلت لكم 1666 متر، titre foncier. شوفوا تبارك الله هاد الخير اللي فيها. كاين الرمان، كاين الزيتون، الليمون، كاين الكرم، الخضرة، النعناع. اللي باغي يعمر ليا شي دكيكه ديال اتاي، شوفوا تبارك الله النعناع كي داير، اللهم بارك تبارك الله. الماء راه موجود. بالنسبة للبير راه طايح في الواد، تبارك الله الماء فيه مخير وزوين وموجود بوفره. اهم شيء لاي فيرما هو الماء. الزيتون راه عاطي تبارك الله، الله يكمل هذا العام بخير وعلى خير. تقريبا في كاع الفيرمات اللي كنزورهم صراحة، كاع الفيرمات اللي كنشوف تبارك الله الزيتون عاطي مزيان هذا العام ان شاء الله. بلاصة ديال القفوزه، اللي باغي يدير فريرجات، اللي باغي يدير دجاج بلدي، اللي باغي يتبرع ليا في الرفيسه. انا الصراحة الاخوة والاخوات عزيز عليا الرفيسه. البيبي هاد الدجاج البلدي، هادي دويره صغيرة تقريبا في واحد 50 متر، اللي باغي يديرها دويره للعساس او اللي باغي يسكن فيها النيت، الا جاو عنده العائلة او شي حاجة. المهم خاصة الاصلاح، باقا gros œuvre semi-fini، فيها هاد ال chambre كبير، وفيها البلاصة ديال الكوزينة، البلاصة ديال الكوزينة وبلاصه ديال الحمام. عشاق الزعلوله تبارك الله على السي عبد الحق. بالنسبة لاخويا الشجر ديال الزيتون شحال كاين؟ الشجر ديال الزيتون شحال من شجرة؟ شحال من وحده؟ وحده، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، تسعود. تسعة الشجرات. تسعود و عاد الرمان. عاد الرمان وديالي وعاد تالي عاد الشجر ديال الليمون. الليمون هنا فيه هنا. المهم السي عبد الحق اللي درتيه هنا كتصدق. ها؟ اللي درتيه هنا كتصدق. كتصدق. الخضرة. شو الكرام كلشي، خضرة كلشي. كلشي كيصدق تبارك الله. التفاح، كلشي. ايوا. الأشجار ديال الكوكوس. لعشاق الباربة. اللي باغي الباربة واللي باغي النعناع مرحبا به. كرم. كاين هاد ال piscine الاخوة والاخوات، هاد ال piscine باقي خاصو الجليج، باقي خاصو الاصلاح. داير به هاد ال garde-corps sécurisé. راه كاين حتى ال matériel ديال ال piscine راه كاين، يرك يديروا ليه الجليج. اللي بغى يخليه زعما كاينه فيه هاد الفورمة او في هاد المساحة هادي، piscine moyen ما كبير ما صغير. البلاصة ديال local technique غادي نصورها لكم دابا. هادي البلاصة ديال صحاب الشوايه اللي باغي يعيد هنا، الباربيكيو. وهنا parking. ديال الطوموبيله اللي ممكن توقف حتى ثلاثة ديال الطوموبيلات. ها البلاصة ديال local technique غادي يكون هنا ان شاء الله، piscine. الفيلا المساحة ديالها 140 متر. انا بغيت نصور لكم على برا بعدا، عاد غادي ندخلوا ان شاء الله الفيلا نصورها لكم من الداخل. كاين la musique في الجناب ديالها في التيغاس. هنا كاين بعض الاشجار، هذه شهديه، الخوخ. المهم الشجيره شوية شوية شوية، داكشي الصراحة حدو قد زوين، ولكن تبارك الله راه كاين واحد الاكتفاء بالنسبة للخضره، خضروات زعما تبارك الله. بالنسبة لمول الفيرما تبارك الله قال لي راه كيبقى ياكل تبارك الله حتى داكشي غير كيشيط عليه تبارك الله، يعني كاين الخير اللهم بارك. الخضرة جبد من هنا الكاميله او ال cocotte direct. هذا هو الباب او المدخل ديال الفيلا كاملة دايرة بالحيط. هذا هو الباب الرئيسي ديالها. دابا ان شاء الله غادي ندخلوا من الباب اللوراني ديال الفيلا. نجيو بالنسبة للثمن، الثمن ديالها هو 150 مليون ثمن البيع، 150 مليون سنتيم ثمن البيع. دابا ان شاء الله غادي ندخلو نشوفو الفيلا من الداخل. كاينه هاد ال cuisine provisoire، cuisine عندها شرجم كيطل على piscine. خدومه بالرخام روزافيل، القبص simple مع les spots. دابا كاين salle à manger او هاد séjour، كاين صالون واحد، هذا هو الصالون الاول كيطل على ال piscine. مخدومة بالجليج كريمة مارفيل. دابا هذا هو الصالون الثاني. المهم الصالون الاول مسيباري على الصالون الثاني كما كتشوفوا معايا. هذا الصالون الثاني. مع الحمام ديالو. صافي الاخوة والاخوات، الامور واضحة بالنسبة لتحت. كاين حمام، الصالون الاول، الصالون الثاني، يعني جوج ديال الصالونات هنا في rez-de-chaussée، ال cuisine، salle à manger، وكاين هاد ال chambre. ال chambre بال placard ديالو. كاين هاد الدباغه فين تحط ال matériel ديالك. كاين حمام، ال vasque، toilette عزكم الله. دابا ان شاء الله غادي نطلعوا للطابق الاول على بركة الله. دروج كيف ما كتشوفوا معايا خدومين ب la musique، جليج simple. بالنسبة للصباغه خدومه بالكاواتشو. دابا على اليسار ديالي. كاين هاد ال chambre الكبير. هنا بلاصة ديال البلاكار اللي باغي يدير شي بلاكار كبير. تبارك الله كاين تيساع. هذا ال chambre الثاني حتى هو بالبلاكار ديالو. مع تفيق الصباح تشوف الطبيعة الخلابة قدامك. هذا الطيغاس غادي نشوفوه من بعد. شوفوا الحمام، هذا هو الحمام principal ديال الطابق الاول. هذا ال chambre الثالث اللي كاين في الطابق الاول، خدام ب la musique بال placard ديالو حتى هو. هذا هو ال chambre رقم 4، ال chambre الأول، الثاني، الثالث، هذا هو ال chambre الرابع. يعني الفوق كاينين 4 ديال les chambres مع حمام. مع الطيغاس. دائما كل chambre كتشوف هذا المنظر الزوين اللي كاين في هذه الفيرما الصغيرة. هذا هو الطيغاس الكبير فين تنشر الحويجات ديالك، la clim، local ديال البوطه ديال ال chauffe-eau، كاينين ال caméra surveillance. الطاقة الشمسية ديال الدوش. طبعا ان شاء الله غادي نصور لكم. المهم باش نوضح لكم جميع التفاصيل ديال هذه الفيرما باش الامور تكون واضحة. نعاود لكم بالنسبة ندير اعاده للمعلومات. المساحة ديال هاد ال petite ferme او هاد الفيرما الصغيرة، المساحة ديالها 1666 متر. titre foncier. هاد المباني اللي كتشوفوا راه داخلين titre، دايرة كاملة بالصور كيف ما شفتوا معايا. الفيلا فيها 140 متر تقريبا، صراحة زوينة. فيها 4 ديال les chambres في الطابق الاول، حمام. بالنسبة لل rez-de-chaussée فيها 2 ديال الصالونات، 2 حمامات، و cuisine américaine. كيف قلت لكم بالنسبة للثمن، الثمن النهائي والثمن اللي ما فيش نقاش هو 150 مليون سنتيم. بالنسبة للموقع راه قريب بزاف، الكودرون واصل عندك حتى للباب، كلشي قريب لك، كازا قريبه، الدروه، مديونه، كلشي قريب. هادشي اللي كاين الاخوة والاخوات، كنتمنى la vidéo ينال الاعجاب ديالكم. بارطاجيو هاد la vidéo مع العائلة ديالكم، ربما شي واحد يكون باغي بحال هاد الفيرما. ومرحبا بالجميع. اي سؤال او اي حاجة بغيت تسولوا عليها تواصلوا معايا عبر الرقم 06 15 33 67 69، الرقم اللي كاين في la vidéo راه فيه الواتساب. ومرحبا بالجميع، وتهلاو ليا في ريوسكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.